Radio Cap FM. Radio Cap FM. عندي question معناتها curieuse قبل الفاصل، الشميز الحمراء. شبيها؟ اختيار شكون؟ والله انا لقيتها في un couturier كبير زاد، ما نحبش نقول اسمه. لقيتها في المانكان، قلت له هاتوا الكل هذيك كامل. بال costume تاعها، بالشميز، كل شيء. c'est un Italien. كهو عجبتني خذيتها، راهي مش noir، راهو design design. design يا جماعه، design مش noir. مش noir. وبعد هذا ودونو هذيك ما حبيتش نعمل لهم عمله، نحي لهم الفيستا وتبدا تظهر هي هكاك هكا بتبدا تلعب في الهواء. نخاف وقت تطلع لنا حبوبه. الاقلام الماجوره هذه قاعدة تعمل هكا. وما ادراك ما ادراك. لا حبوبه نحكي في نعم تحية. اي تعرف السورية نتاع تعرف حبوبه، الله يذكره بالخير ان شاء الله، وربي يفرج عليه، ربي يقومه بالسلامة ان شاء الله. ان شاء الله يا رب. اللبسه اللي كان يلبسها ما كان يلبسها حد، كانت بدعة في الوقت هذاك. bien sûr تحس انه artiste على روحه، artiste. donc احنا حتى اللون ça colle مع الديكور ومع ال scénographie تاع الحفلة déjà معناتها tout est bien étudié. قلت لهم راه باش نلبس كذا وكذا وكذا، ils ont معناها marié la scène. شفتوا انت الاضاءة والواحد باش يكون التابلو ما فماش حاجة مسقطه، فما cohérence معناتها. voilà. Radio Cap FM. Radio.